بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله العلي القيوم القائم على كل نفس بما كسبت. لا إله إلا الله العلي القيوم القائم على كل نفس بما كسبت. لا إله إلا الله العلي القيوم القائم على كل نفس بما كسبت. لا إله إلا الله العلي القيوم القائم على كل نفس بما كسبت. لا إله إلا الله العلي القيوم القائم على كل نفس بما كسبت. لا إله إلا الله العلي القيوم القائم على كل نفس بما كسبت. لا